المهم تتمة التمارين الدرس الخاص بالتيار الكهربائي المستمر. غنشوفو السلسلة رقم 2 غادي تلقاوها في الديسكريبشن، و غادي نحاول نحط كوبي منها هنا في الديسكريبشن، وغادي ندير كوبي منها تبقى تبان لكم مرة في لا فيديو. المهم ليكزيرسيس عندنا فيه on mesure l'intensité d'un courant électrique par 1 ampère-mètre dont les réglages sont représentés sur la figure ci-contre. Donc عطاوكم واحد الشكل هنا، عطاوكم لي كاليبر، دونك عندنا هنا 10 امبير، عندنا هنا 3 امبير، هادوكم دي بوطون، عندنا هنا 1 امبير، وعندنا هادي داروا لنا فونسي 300 ملي امبير، وعندي هادي فيها 100 ملي امبير اتسيتيرا. مزيان. وعندنا هنا لي كادرون هو الميناء فين غنبقاو نقراو، فين كاين تدريجات، كاين عندنا هنا 0 حتى ل 30، وكاين عندنا من 0 حتى ل 100. دونك غنشوفو لي كادرون فين غنبقاو نحسبو. دونك هنا عندنا 10 20 10 20 30. مزيان. وهنا عندنا 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100. مزيان. دونك عندي هنا واحد ايغوي غاديه 10، دونك غادي هكا. مزيان. دونك la question 1. En observant les réglages répondre aux questions suivantes. كاين 3 questions غنجاوبوا عليهم. قبل نسيت ما قلت لكمش، كاين هنا واحد البوطون فيها هاد العلامه، وحده فيها هاد العلامه، وحده فيها هاد العلامه، وحده فيها جوج شرطات. مزيان. هذه اللي فيها جوج شرطات دايرينها بالكغي، يعني بحال مبروك عليها. مزيان. دونك هنا شنو تيبان لينا؟ تيقول لك اش من الكيسيون الاولانيه mesure-t-on l'intensité d'un courant continu. دونك هو قال لكم اش من كورون، واش الكورون كونتينيو اللي كنعبروا بهذا الامبيرمتر، هذا راه سيت ان امبيرمتر، هذا كله امبير متر. مزيان. واش الكورون كونتينيو ولا التيرناتيف؟ دونك كون كان هذا اللي كغي غادي تكون هنا، غنقولوا كنهضروا على الالتيرناتيف، دونك كنهضروا على الكونتينيو. دونك la question l'olania mesure-t-on l'intensité d'un courant continu. Oui, le courant continu. Ça fait le courant continu. L'exercice, la question. Deuxième question. Deuxième question. Quel est le calibre utilisé? شنو هو الكاليبر اللي استعملناه هنا؟ دونك هنا باش كنشوفوا في لي كاليبر كنلقاو هذا هو لي فونسي، دونك هما بحال بركوا على هذا. دونك الكاليبر اللي استعملنا هو سي ايت ايكال 300 ملي امبير. Sur quelle échelle a-t-on avantage à lire? دونك شنو هو ليشيل او لو كادرون؟ دونك هذا كنسميوه كادرون او لا l'échelle. Donc quel cadran, soit bien, quel cadran. Sur quel cadran a-t-on avantage à lire? اش من كادرون في خصنا نقراو، واش هذا ولا هذا؟ دونك باش تكون القرايه جيده ديما كنختاروا واحد الكادرون اللي كيكون الكاليبر من المضاعفات ديالو. مزيان. دونك فاش كنشوف هاد 300 دونك نقدر نخدم ب 30 ونقدر نخدم حتى ب 100. دونك نخدمو ب 30 لانه نخدمو ب 30. دونك هنا الكادرون الكادرون 30. مزيان. 30 يعني ديال 30 غرادو، 30 تدريجه، 30 غرادياسيون. مزيان.
الكادرون ديال 30 تدريجة. نمشيو للكيسيون نيميرو 2. La question numéro 2. Déterminer la valeur de l'intensité E, I. La valeur de l'intensité I كي غندير نجبدوها. La valeur de l'intensité I كنعرفوا واحد العلاقة هي اللي كنا درنا ديك النهار هي I est égal كاينة في الدرس كتساوي الكاليبر فوا التدريجة اللي كيشير ليها اللي كتشير ليها ليكوي فوا عدد تدريجات الميناء. دونك حنا باش من الميناء خدمنا في الميناء ديال 30. اذا الكاليبر اللي اختاريناه هو 300 ملي امبير 300 ملي امبير فوا فين كيشير لنا الكاليبر. نشوفوا واش كيشير الاشاره رقم 13. دونك نقراو هنا 13. دونك 13 سور 1 0 هو عدد تدريجات ديال الميناء. دونك 30. الا خليت هذا بالملي امبير دونك في الاخر غنلقى كلشي بالملي امبير. دونك هذه مع هذه غتبقى 30 على 3 هي 10. دونك في الاخر غنلقاو 130. دونك 130 ملي امبير. دونك I est égal à 130 ملي امبير. Question B. Calculer l'incertitude absolue de cette mesure, sachant que la classe de l'ampère-mètre est 1,5. L'incertitude, donc à la question des A, donc l'incertitude absolue. شنو هي العلاقة ديال l'incertitude absolue؟ وعطاونا لا كلاس. كنديرو الكلاس فوا الكاليبر، الكلاس فوا الكاليبر فوا الكلاس سور 100. الكاليبر شحال؟ الكاليبر 300 ملي امبير. الكلاس 1,5 sur 100. دونك في الاخر غنلقاو 4,5 ملي 4,5 ملي امبير. مزيان. Question C. Question C. Encadrer le résultat de la mesure. Donc نديرو l'encadrement ديال الريزولتا ديال لا ميزور. دونك هاد بعدا قبل ما نديرو l'encadrement خصنا هاد سي في هاد لا كيسيون هادي خص هاد اي خصنا نكتبو على هاد الشكل اي بلوز او موان دلتا اي باش سواء دابا حنا خدامين نديروها بالامبير ولا بالملي امبير باش ما عجبنا. دونك التعبير ديال هادي اش تعطينا شنو هي اي. دونك نحاول نمشي جهه اخرى باش غادينا في السبوره. مزيان. دونك قلنا غنديرو اي بلوز او موان دلتا اي. شحال لقينا في اي؟ لقينا في اي 130 ملي امبير بلوز او موان دلتا اي. شنو هي دلتا اي؟ هي 4,5 كلشي بالملي امبير. دونك قالك la question هي encadrer le résultat de la mesure. Donc هاد الريزولتا اللي لقينا غنكونكادريوها. دونك لونكادرمون غنكونكادريوها. شحال نديرو؟ اذا اي غتكون محصوره بين 130 moins 4,5. نديرو هنا الموان نديرو هنا البلوس 130 plus 4,5. Donc I est égal à هنا 34 تقسيم على 5 135 125 تقسيم على 5 ملي امبير بطبيعة الحال. دونك هنا تكون ملي امبير غتكون. دونك هذا هو لونكادرومون اللي بغا. هاد بليز او موان اللي درنا الموان كنديرو على اليسار والبليس. دونك اي غتكون صغر من هذا يعني صغر من 130 زائد 4,5 وغتكون اكبر من 130 ناقص 4,5. Question D. Question D. Calculer l'incertitude relative de la mesure. L'incertitude relative de la mesure كنا قلنا هي دلتا اي سور اي. ردوا البال الوحده اللي درت هنا ندير هنا.
دونك الدلتا اي شحال لقينا؟ الدلتا اي شحال لقينا فيها؟ لقينا 4.5 4.5 sur 130 هذه بالملي امبير حتى هذه تكون بالامبير كنت هذه بالامبير حتى هذه بالامبير مشى الملي امبير مع الامبير اذا 4.5 مقسوم على 130 0.035 0.035 دونك هذا لانسيرتيتود غولاتيف قلنا كنديروه بالنسبه للمئويه الا ضربنا هذا في 100 اش يعطينا دونك الا ضربنا في 100 يعطينا 3.5%. Question numéro 3. Question numéro 3. Donc, نعطيو هاد المعطيات اللي عندنا هنا ترجعوا لهم من بعد. دونك غنشوفوا لا كيسيون نيميرو 3. حسبوا راهم. شافوا. Question numéro 3. On refaire la mesure mais en utilisant le calibre. غنخدموا هاد الأسئلة كلهم غنجاوبوهم في الكاليبر 1 أمبير. ونفس الأسئلة نجاوبوهم في الكاليبر 3 أمبير وفي الآخر غنديرو كونكلوزيون. مزيان؟ دونك بالنسبة ل 1 أمبير. Quelle graduation va indiquer l'aiguille. Donc هذيك الإبرة اللي كانت عندنا اش من graduation اللي غادي تانديكي لينا. دونك غنخدمو بالعلاقة. العلاقة اللي عندنا هي I est égal à C fois N sur 1 0. حنا تنقلبو على التدريجة اللي كيشير ليها اللي كتشير ليها الإبرة، يعني كنقلبو على N. إذا هاد العلاقة نقدرو نخرجو منها N غتساوي لنا I fois 1 0 sur C. مزيان؟ Application numérique. Application numérique. Donc, N est égal à N, application numérique. N est égal à I. شحال هي I؟ شحال لقينا في I؟ نشوفوا شحال لقينا في I. لقينا فيها 130 ملي أمبير. 130 ملي أمبير. fois 1 0 ناخذو في الغرادياسيون نديرو 100 سوا درنا 100 سوا درنا سي دونك نديرو 100 باش نشوف فين غادي تشير لنا في 100 نديرو 100 مقسومه على سي الكاليبر هو 1 امبير ردوا البال هنا عندي امبير هنا عندي 1000 امبير دونك نغير وحده فيهم دونك الملي امبير اللي غيتردو الامبير هو 10 لا بيسونس موان 3 دونك 10 لا بيسونس موان 3 تعطينا 0.3 امبير فوا 100 sur 1 امبير شحال الامبير مع الامبير عطاتنا 0.3 دونك في الاخر عطينا 13 هي 13 دونك 13 graduation دونك 13 graduation دونك الميناء فاش غادي تشير غتمشي لنا الابره فين ل 13 في الميناء ديال 100 في الكادرون ديال 100 صافي دونك الا درتي هنا 30 غادي تشوف شحال غادي تجيك شي 4 فاصله مزيان دونك كيسيون بي Question B. Calculez l'incertitude. Question B. Calculez l'incertitude absolue de cette mesure. Donc, نحسبوا l'incertitude absolue ديال هذه الميزور علاقة دلتا إي كتساوي لنا الكلاس فوا كاليبر سور 100 الكلاس عطاونا قبيله 1.5 الكاليبر هو 1 امبير مقسوم على 100 دونك في الاخر غتعطينا 0.015 امبير دونك هذه اللي بغيت نردها الملي امبير هي 15 ملي امبير. Question C. Encadrer le résultat de la mesure. Donc l'encadrement donc غنديرو I غتكون محصوره دونك C l'encadrement غتكون محصوره بين 1.5 بين 30 ناقص 15 دونك حيت عندي هذه بملي امبير وهذه بملي امبير و130 بلس 15 دونك هنا تعطينا 115 وهنا تعطينا 145 ملي امبير دونك احنا كنهضرنا
D. Calculer l'incertitude relative. Donc, ملي كنجبدو l'incertitude relative, donc هو delta I sur I. شحال لقينا في delta I 15. شحال عندنا في I 30. 15 sur 30 il y a 0,115. Pourcentage عطينا 11,15. 11,5. 11,5. هنا تعطينا 11.5%. بالنسبة ميم كيسيون غنجاوب عليهم بالنسبة للكاليبر 3. دونك بالنسبة ل 1 غنجبدو الكرادياسيون بالعلاقة. إذا ان ديريكت راح ان كتساوي لنا اي اللي هي 130 ملي امبير فوا 100 سور 3 امبير. مزيان غتعطينا سور 3 امبير. نشوفو شحال عطينا في لي ميزور في لي زابليكاسيون نيميريك. عطينا 45 ملي امبير. 45 45 ملي امبير. بي l'incertitude relative delta I كتساوي ليا x اللي هو 1,5 fois 3 sur 100. 1,5 fois 3 sur 100 دونك غنلقاو 45 ملي امبير. هذه راه غنلقاو فيها 45 ملي امبير. دونك بالنسبه لهذه غنلقاو فيها راني هذه ان عدد التدريجات. عدد التدريجات غتكون فيها 4.3 غرادياسيون. 4,3 غرادياسيون. مزيان. دونك نشوفو كيسيون سي هو التأطير ديال هاد اي. التأطير ديال اي غادي يجينا 130 ناقص 45. 130 زائد 130 بلس 45. دونك غتعطينا 85 175 ملي امبير. دونك هذا هو لونكادرومون. كادرينا هذه مزيان. سي هذه هي سي لا ريبونس ديال سي. نشوفو دي. دي l'incertitude relative. دونك دلتا اي sur I est égal à delta I sur I. شحال لقينا في دلتا I 45 على 130. دونك إلا حسبنا 45 على 130 نلقاو 0.346. إلا درنا بالنسبة للمئوية غنلقاو غنضربوها في 100 تعطينا 34.6%. دونك كونكلوزيون. لا كونكلوزيون اش كنلاحظوا هنا بوست. المهم دابا كخلاصه السؤال الاخراني هو نجبدوا واحد الكونكلوزيون. نستنتجوا اشنو كنستنتجوا من دوك جوج القياسات. دونك فاش حسبنا الكاليبر فاش حسبنا بالكاليبر 1 امبير لقينا 13 الغرادياسيون خاصها اس 13 الغرادياسيون ياك. ولقينا الدلتا اي كتساوي 11.5. قلنا الدلتا اي هاد لانسيرتيتود ابسولو قلنا بانه كيعطينا الدقه ديال الجهاز. يعني داك الجهاز شحال الدقه ديالو. مزيان. دونك هنا لقينا دلتا اي كتساوي 11.5. دلتا اي كتساوي 34.6. دونك هنا كيبان لينا بان الكاليبر اللي خصنا ناخذو هو دلتا اي كيساوي لنا 1,5. دونك الكونكلوزيون اللي غنستنتجو هو انه بوغ افوار اون بون بريسيزيون باش تكون عندنا واحد الدقه في لي ميزور مزيان اون دوا شوازير لو بلو غران كاليبر. غناخذو البلو غران كاليبر اكبر كاليبر دونون لا بلو غروند ديفياسيون اللي كيعطينا اكبر ديفياسيون اكبر انحراف ديال الابره. صافي كناخذوا الكاليبر لو بلو غران كاليبر اللي غيعطينا اكبر انحراف ديال الابره. صافي دونك نتمنى يكون ان هذا الشيء واضح. انا نعاود الملاحظه. pour avoir une bonne précision de mesure on doit choisir le plus grand calibre donnant la plus grande déviation de l'aiguille. باش تكون عندنا واحد الدقه في الجهاز خصنا نختاروا اكبر كاليبر اللي كيعطينا اكبر انحراف ديال الابره. ولكن ما توصلناش الابره حتى الاخر وتطلق مهرسها. يعني تكون اكبر انحراف ديال الابره. نتمنى يكون هذا التمرين واضح. نحاولوا ننتقلوا للتمرين رقم 2.
concernant l'exercice 2, donc on a une figure qui a un l'ampèremètre. Ampèremètre branché في واحد circuit. ياك هاد l'ampèremètre اغلبيه الاجوبه غنجاوبوا من هاد l'ampèremètre صافي. هانتوما غتشوفوه في لا فيديو، تشوفوا ليماج تكون في لا فيديو ان شاء الله. Donc, question numéro 1. Déterminez le type du courant mesuré par cet appareil. Donc, هذا l'appareil شنو هو النوع ديال التيار اللي كتعبر؟ واش تيار مستمر ولا تيار متناوب؟ باش غنعرفوا دونك في لاباراي كاين عندنا واحد البوطون، اون بوطون واحد الجهه اللي كاينه بالاحمر. دونك هنا باش كتلقاو ديك لا بوطون اللي دايره هكا. دونك هذا واحد الزر كدورو. هنا كاين عندك لي كاليبر، عندك هنا داير لك هذا 3 امبير، هذا 1 امبير، وهذا 10 امبير. ياك هادو دايرينهم بالزرق، هادو دايرينهم بالكولور بلو. ما تيهمش هو دارهم بالكولور بلو ولا بالزرق، بالاحمر ماشي مشكل. هنا مكتوبه اسي ياك. وكاين في الجهه الاخرى نفس القياسات، 10 3 1. وكاينه اسي. مزيان. هنا كاين دي سي وهنا كاين اسي. مزيان. لاسي كيعني لنا الالتيرناتيف، وهاد دي سي كيعني لنا المستمر. دونك التيار اللي غنخدمو به هو كورون، هو العنوان ديال الدرس كونتينيو. صافي. علاش؟ لان هاد الزر هذا خدام لينا هنا. كون كنت ندور انا هاد الزر لهاد الجهه غنقول باننا خدامين في الالتيرناتيف. مزيان. نمشيو للسؤال رقم 2. لا كيسيون نيميرو 2. Déterminer le calibre utilisé. Donc شنو هو الكاليبر اللي استعملناه هنا؟ دونك الا شفنا بداك الزر ديك البوطون اللي كدور كنلقاو بان هاد البوان كتشير لينا ل 3 امبير. دونك الكاليبر سي هو 3 امبير. مزيان. نشوفوا السؤال رقم 3. السؤال رقم 3. Sur quel cadran a-t-on l'avantage à lire؟ اش من ميناء اللي غنقراو فيه بوضوح؟ واش الميناء نتاع 100 0 حتى ل 100 ولا الميناء من 0 حتى ل 30؟ دونك كنشوف الكاليبر، كنلقى الكاليبر ديالنا هو 3. دونك قلت لكم قبيله بانه الكاليبر بحال قبيله كانت عندنا 3 وكانت عندنا 100. قلت لكم الكاليبر هو انه كتشوف خص الكاليبر، خص هذاك، خص الكاليبر يكون من مضاعفات ديال واحد الميناء. دونك الا شفنا 100 واش من مضاعفات 3؟ لا. وإلا شفنا 30 واش من مضاعفات 3؟ دونك غنخدم بالكاليبر بالكادرون de 30 graduation. صافي مفهوم. علاش خدمنا ديال 30؟ لان 30 من مضاعفات داك الكاليبر اللي هو 3. مزيان. في الحاله ديال قبيله راه كان عندنا هذاك العدد اللي عندنا ديك 1 و3 بجوج من المضاعفات 100 ومضاعفات 3. خدمنا ب3 لانه في الشكل كان باين لنا الميناء مزيان. رابعا déterminer la valeur de cette intensité. دونك باش نجبدوا لا فالور ديال هاد الانتونسيتي، العلاقه I est égal à calibre fois عدد التدريجات التي يشير اليها الميناء ثم عدد تدريجات الميناء. دونك سي قلنا هي 3 امبير، ان عدد التدريجات اللي كيشير ليها اللي كتشير ليها الابره غادي نشوفوا 0 5 10 15 20. دونك 20 على 30. 0 مشى مع 0، دونك 3 مشات مع 3، اذا هنا بقات لنا 2 امبير. Question numéro 5. Sachant que la classe de l'ampèremètre est égale à
1. Donc la classe كتساوي 1. Calculer l'incertitude absolue. Donc calculer delta I. Donc question numéro 5. Calculer delta I. Donc delta I كتساوي لنا la classe fois calibre sur 100. La classe عطاونا هي 1 fois le calibre 3 sur 100. إذا تعطينا 3 على 100 هي 0,03 H. 0,3 ampères. Déduire un encadrement de cette mesure. Déduire un encadrement de cette mesure. Donc غادي تكون لنا I محصورة بين جوج ناقص 0.03 وجوج زائد 0.03. دونك I غتكون محصورة بين 1.97 وغادي تكون محصورة بين 2.03 ampères. Question numéro 6. Déterminer la précision de la mesure. Donc باش نجبد la précision ديال la mesure. واضح. Question numéro 6. قاتنا la précision de la mesure. حسبنا دلتا I وحسبنا I. دونك دلتا I شحال لقينا فيها 0.03 و I شحال لقينا فيها 2. غنحسبوا هاد القياس وغنشوفوا شحال غنلقاو. نحسبوا هاد القياس ونشوفوا شحال غنلقاو. غنلقاو 0.015. 0.015. إلا ضربناها في 100 واحد جوج 1.5%. دونك بما أنها صغيرة هاد القيمة جاتنا صغيرة إذا هاد الجهاز راه كيخدم بواحد الدقة يعني الدقة ديالو مزيانة. صافي. نتمنى أن هاد جوج سوايع يكونوا واضحين وإن شاء الله موعدنا في الدرس الجديد ديال التوتر الكهربائي إن شاء الله في الفيديو المقبل إن شاء الله. أي تساؤل عندكم ولا شي حاجة حطوها لي في الكومنتير مرحبا. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.